ومع المفاجأة الكبرى، وبعيدا عن كل دراما المتابعين وبعيدا عن كل دراما ال social media يلي منشوفها دائما. غيث مروان ونشيط وزياد أبو شعر ومصطفى أخوهم للانا ولين والعديد من المشاهير حضروا عزيمة إفطار من قبل أسامة مروة لإلهم، يعني عزم المشاهير الرجال، وهي لفتة كتير حلوة إلنا زمان ما شفناها عند المشاهير، وهي عدم الاختلاط، وخاصة إنه بشهر رمضان المبارك وعزيمة إفطار. اللافت بالموضوع إنه محمود ماهر وأنس الشايب حضروا هاي العزيمة سوا، واللافت بالموضوع أكتر إنه عزم غيث مروان، وهيك روح كل الشكوك والدراما يلي كانوا يعملوها المتابعين إنه على أساس في خلافات بيناتهم، وخاصة إنه شفنا غيث بالفترة الأخيرة عمل عزومات على الإفطار بس ما عزم فيها أسامة مروة. شو رأيكم أنتو بفكرة أسامة إنه عزم الكل وبدون استثناء وبدون ما يعمل أي دراما مع أي مشهور؟ أنا برأيي كتير حبيت فكرته وكانت كتير حلوة، وبنتمنى دائما المشاهير يعملوا لنا هيك أفكار. انتو شو رأيكم؟ اكتبولي بالتعليقات وتابعوني. باي.